اهتزاز في الأجزاء التنفسية ومرور الهواء عبر الأنسجة المرتخية في البلعوم يسبب اضطرابا في النوم محدثا صوتا مزعجا يعرف بالشخير. تختلف درجة شدته ومدته، حيث يصفه الأطباء بالمرض الخطير بفعل حركة الهواء الصعبة خلال التنفس أثناء النوم. وهذا مرض خطير. لماذا؟ لأن في الليلة المريض يدير دي زابني دو سومي نتاع 10 ثواني، يجيف يخرج يحوس على النافذة، يحوس على الهواء. احنا درنا سكون ابل دي بيريود دي كومبان دو سونسيبيليتي توعية، دي كومبان توعية حتى نوعوا الناس باللي اللي عنده مشكل تاع هذا الشخير نوطامون او لابني دي سومي لازم يجي عندنا في الامراض الصدريه، باسكو عندنا الاليات اللي نجموا نشخصوا هذا المرض ونتبعوه بالدواء. أجهزة مبتكرة لعلاج الشخير تباع في الأسواق بمبالغ باهظة. يأمل الأطباء في أن تأخذ مصالح الضمان الاجتماعي الأمر بعين الاعتبار بالتشاور مع مختصين لتأمين الأجهزة وتسهيل المهمة على المرضى. وجه ميساج في الحقيقة لا سيكوريتي سوسيال، لأن هاد لي زاباريك يعني كوت شير. نعطي مثال 16 مليون سنتيم. المواطن البسيط الجزائري ما يتمكنش لو كان ما يكونوش رومبورسابل باغ لا سيكوريتي سوسيال. وحنا كأطباء رانا نوجدوا يعني في توت ان دوسيي باش هادو لي زاباري يكونوا رومبورسابل، لأن هذا المرض خطير جدا. زيارة مصالح الأمراض الصدرية في حال الشخير تبقى من أهم التوصيات بسبب مدى خطورة التوقف عن التنفس عند النوم، ما يؤدي إلى الشخير الذي ينعكس سلباً على المصاب ويشكل مصدر إزعاج للآخرين.